السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة كويزين ام رؤيا. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد جوج انواع ديال البريوش كيجيو رائعين ولذاذ بزاف. كنتمنى يا ربي ينالوا الاعجاب ديالكم. كيف ما غتشوفوا الوصفه غتكون اقتصاديه وسهله دغيا كتوجد والوقت ديالها قصير. كيف ما كتشوفوا واحد جوج انواع ديال البريوش هنا كانوا عباره عن طلبيه بصراحه دغيا وجدات وكانت الحمد لله رائعه بزاف وناجحه 100%. غير تبعوا معايا جميع المراحل وندوز نتعرفوا على طريقه التحضير والمقادير في نفس الوقت. هنايا خديت نص كيلو ديال الدقيق، من الاحسن يكون نوعيه جيده باش هكا تعطينا النتيجه اللي زوينه. خديت نص كيلو بعد ما غربلتها درت له هنايا نص كاس ديال السكر سنيده، وعندي هنايا معلقه ديال الخميره معجونه او حبيبات اللي نتوما كتفضلوا. صافي هنايا غادي نضيف ليها البنات كاس ونص ديال الحليب اللي يكونوا دافيين كيف ما شفتوا، او ممكن تعوضوا كاس ونص ديال الماء وديروا واحد جوج معالق هكا ديال الحليب بودره، ما كاينش اشكال حتى هو كيعطي مذاق زوين. صافي غادي نخلط غير واحد شويه ديك الخميره باش ما تكتلش ليا، وغادي نضيف هنايا نص كاس ديال الزيت عفوا، مع هنا تقريبا واحد نص معلقه ديال الملحه ما عامراش، غير واحد شويه باش كنعدلوا الذوق. وصافي غادي نجمع المكونات مع بعضياتهم مزيان وغادي ندلكهم. كيبغيو شويه يدلكوا باش العجينه هكا تعطينا واحد النتيجه زوينه. صافي هنا كيف ما كتشوفوا العجينه راه كتكون شويه كتلصق، ولكن ماشي مشكل، خدمه بها بصراحه كتجي زوينه وسهله ما كتعذبش بزاف. صافي هنا كيف ما شفتوا غادي نغطي الوجه ديالها مزيان وغادي نختمر تقريبا مده ديال واحد ثلث ساعه حتى يتضاعف الحجم ديالها مزيان. بالنسبه لاكريم باسيتي غير البنات هنا غادي نشاركها معكم غير بعجاله، لان ديجا مشاركه معكم في الفيديوهات السابقه. هنا خديت جوج كيسان ديال الحليب، غادي ندير معاهم جوج معالق يكونوا هكا معمرينش مزيان ديال لاكريم باسيتيير، مع 3 المعالق ديال السكر. المهم حلاوه على حسب الذوق. غادي نحركهم مزيان وغادي نضيفهم على واحد العافيه اللي تكون متوسطه مع التحريك مستمر حتى غادي يعقد الخليط. وغادي نفرغوا في واحد الزلافه وغادي نغطي الوجه ديالها بلاستيك غذائي بحيث الوجه ديالها كيلامس هذاك البلاستيك. سمحوا لي بنات على الصوت، ضربني شويه البرد. المهم صافي وغادي نخليها حتى تبرد. غادي نرجعوا للعجين كيف ما كتشوفوا هنايا بعد ما تضاعف الحجم ديالها واختمرت مزيان. كيف ما شفتوا العجينه كتكون بصراحه سهله وكتعطينا الطوع دغيا. هنايا قسمت العجينه لواحد جوج كرات هكا يكونوا متساويين. الكره الاولى غادي نقسمها لكويرات اللي يكونوا بحجم تساوي. كيف ما شفتوا هنايا عطاتني 8 ديال الكرات متساويين تقريبا، درت فيهم كل وحده فيها 60 غرام. ممكن انكم ديروا صغر فكيعطيو بصراحه النتيجه احسن كاع، يعني كل ما صغرناهم كيجيو زوينه، ما تكبروهمش ثاني بزاف. هنايا خليتهم يرتاحوا واحد شويه ودزت العجين اللي بقى ليا كنحاول هكا نطلقو بشكل مستطيل ويكون شويه رقيق، ما يكونش العجين غليظ. صافي هنايا بعد ما طلقت العجين بشكل مستطيل كيف ما شفتوا ضفت ليه هنايا جوج معالق ديال الزبده غادي ندهن بهم الوجه ديال هذا العجين هذا، بحال اننا غادي نعملوا لاباط فيتي، غير هي غتكون بواحد الشكل اللي مختلف وسريع. وكيف ما كتشوفوا اقتصاد غير بجوج معالق ديال الزبده غادي ينفيو بالغرض. كيف ما شفتوا هنايا من الاحسن تستعملوا الزبده ديال التوراق. انا هنا بصراحه ما توفرت لي غير الزبده العاديه، ولكن حتى هي بصراحه كتقضي غير هو باش كتعطينا داك الفلطاج اللي كيكون باين وواضح. استعملوا الزبده ديال التوراق كتعطيكم نتيجه احسن غير اللذه، فراه كتعطي نتيجه اللي زوينه. هنايا غادي نطوي كيف ما شفتوا على 3 بهذه الطريقه هذه، حاولوا تكون هكا شويه متساويين. وغادي نغطي لها الوجه ديالها بالبلاستيك وغادي ندخلها للمجمد مده ديال 15 دقيقه باش هكا ما غرضناش بالعجين هي اللي تجمد، غير ديك الزبده باش تقبط راسها من يكون هكا كنطلقوا فيها ما تسرح ما تعذبناش عفوا وما تخرجش لينا من العجين. صافي كيف ما شفتوا غادي نحتفظ به وغادي ندوز للشكل الثاني اللي كنت قطعته كويرات خليته يرتاح واحد شويه باش هكا يعطيني الطوع. غادي نحاول نطلقوها هكا بشكل بيضاوي كيف ما كتشوفوا، يكون حتى هو الشكل ديالو شويه رقيق، ما يكونش ثاني رقيق اكثر من القياس، مهم غير واحد شويه. هنايا كنحاول نفلحو هكا غير بواحد الموس، ولا هاد القطعه بصراحه ديال البيتزا كتساعد، ولكن ما كنوصلش للاطراف كيف ما كتشوفوا. ما كنحوش نقطع العجين كله، كنخلي واحد شويه من هنا ومن هنا باش هكا العجين ما يتحلش. بالنسبه للحشوه انا شنو درت هنا، خديت واحد المعلقه ديال لا كريم باتيسيير ضفت ليها جوج معالق ديال الشكلاط ديال الدهن، هو باش غادي ندير الحشوه. ممكن انكم تستعملوا المربى ديال اي نوع بغيتو، او ممكن تخليوها بلا ما ديروا حتى شي حاجه، فراه ما كاينش اشكال. المهم كفكره وصافي.
هنايا كنحاول كيف ما شفتوا جيت على الشكل اللي ملهيه، وكنحاول المهم راه كنظن ان الفيديو راه وضح كل شيء. كيف ما كتشوفوا راه ساهل. نحاول اني نخدم معكم وحده اخرى باش هكا تشوفوا. كيف ما شفتوا راه ساهل، ما صعيبش بزاف، والنتيجه ديالو كتجي واعره واعره بزاف. البنات غير جربوا اكيد غادي ينال الاعجاب ديالكم. صافي غادي نستمر بنفس الكيفيه حتى نسالي الكميه اللي عندي كامله اللي هي هادي تحصلت عليها. سمحوا لي البنات على الصوت. صافي هنايا غادي نغطي عليه ونخليه يختمر مده ديال تقريبا واحد 15 دقيقه، فراه كيكون ختامر. هنا لا كريم باسيتير بعد ما بردات البنات كنحاول اني نخدمها مزيان بواحد المعلقه او فرشات باش هكا ما يبقاش فيها دوك الحبيبات. اما بالنسبه للعجين المورق الاقتصادي، هنايا البنات كنحاول اني نطلقوا. شوفوا الفلطاج ديالو كيفاش كيبان، وهذوك البويقات كيدلوا على ان العجين راه ناجحه 100%. غير جربوا هاد الطريقه وراه دغيا بصراحه كتوجد واقتصاديه. هنا كنحاول اني نطلق هذيك العجين كيف ما كتشوفوا. كنحاول اني نعطيها العرض اكثر من عفوا الطول اكثر من العرض، وكنحاول اني نحيد هذوك الجوانب اللي شويه كيكونوا الشكل ديالهم ما زوينش. ما تلوحوهمش، ممكن تستعملوا بهم شي شكيل هكا او غير تكوروهم هكا وتحطوهم فبلا ما يضيعوا. صافي كيف ما شفتوا خديت هنا ديك لا كريم باتيسير غنحاول نديرها غير في النص على شكل طولي كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. صافي غير النص كيف ما قلت لكم، ما توصلوش النص الاخر. هنا غادي نستعمل انا حبيبات ديال الشكلاط، ممكن يكونوا سخيين شويه فيهم باش يعطيونا هكا نتيجه زوينه في في هاد البريوش. هنايا ممكن تضيفوا حتى الزبيب الى توفر لكم، وغادي نقطعوهم كيف ما غتشوفوا. انا حاولت هكا نقيسهم بشكل يكونوا متقاسين باش يجيونا قد قد. صافي وكنقطعهم. بس انا بغيتكم تجربوا بصراحه هاد الوصفات هادو لانهم كيجيو واعرين بزاف واقتصاديين كيف ما كتشوفوا. غير بنص كيلو ديال الدقيق خرجنا هاد الكميه دي تبارك الله كامله، وكتجي رائعه، وحتى الخدمه ديالها راه كتكون سهله. هنايا غادي نقطع عليهم حتى هما نخليهم يختمروا حتى يضاعف الحجم ديالهم، عاد غادي ندوزو نطيبوهم. بالنسبه للريوش الاول بعد ما ضاعف الحجم ديالو كيف ما كتشوفوا وعطانا هذيك الطريقه كيفاش بانت البنات ديال هذيك التفليحه اللي فلحناهم. صافي هنايا خديت واحد اصفر بيضه مع شويه ديال الحليب والقهوه سريع الذوبان، هي باش غادي ندهن لانها كتعطي لنا واحد اللون اللي مذهب وزوين. الاثناء هذه الفران راه شعلته كيف ما شفتوا هنايا. ضفت ليها هنايا شويه ديال اللوز كونكاسي باش كيعطينا داك الشكل اللي كيجي زوين. حتى نفس البريوش الثاني كندهنو بنفس الخلطه، ما غادي نضيف ليه حتى شي حاجه لان غادي نزينوا ليه الوجه ديالو بالشكلاط. كيف ما قلت لكم الفران كيطيب بحال جميع انواع البريوش، عافيتكم متوسطه يطيبوا من التحت ونهبطوا ما يتحمروا من الفوق. هنايا كندهن ليه الوجه ديالو هكا بالناباج اختياري او العسل غير باش يعطينا ديك اللمعه. المهم سمحوا لي على الاضاءه هنايا لان كانت بصراحه ضاربه الشمس بزاف، فهاد الاضاءه كانت شويه مغموقه. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديالهم كيجيو رائعين وواعرين بزاف، خفاف البنات بزاف واحد الدرجه ومقطنين. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا هكا في القناه وتخليوا اعجاب باش هكا الفيديو ان شاء الله يتشاف ويحصل على واحد النسبه ديال المشاهده باش هكا تشجعوني البنات على المزيد. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نكمل غندهن ليه الوجه كامل ديالو بالناباج كيف ما كتشوفوا كيعطي واحد اللمعه زوينه. كيف ما قلت لكم حتى العسل فار كيقضي بالغرض. غادي نكمل الكميه اللي عندي كامله وندوزو باش نزينوا الوجه ديال البريوش الثاني. هنايا البنات رشيت عليه سكر كلاصي، سمحوا لي اللقطه ما تصوراتش. المهم هنايا كندير واحد الخطوط ديال الشكلاط اللي يكونوا المهم مزيان اختياري البنات اللي توفر لكم هكا زينوا به. وهذه هي النتيجه. كنتمنى يا ربي تنال الاعجاب ديالكم. وما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، الى فيديو قادم ان شاء الله وصفه جديده.